هذه واحد العملية ديال النصب اللي ولات معروفة. شي واحد كيتصل بك كيقدم لك راسو على انه ينتمي لمؤسسة ما من المؤسسات، وكيبقى يجرك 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 باش ياخذ من عندك المعطيات البنكية ديالك. استمعوا. اخويا، اسمع، واحد النصاب هذا شنو بغى ينصب عليا في هذا 11 في شهر 12 2024. هذا غير نصيصب صغيور. كي داير اخويا؟ ça va عليك؟ بخير؟ الحمد لله، الله يكرمك، الله يرحمك. مرحبا اخويا. هضرتي معايا اخويا قبيلة، كنت في الجامعة لا قامت الصلاه، وهذاك الشيء علاش استانت عليك. مرحبا اخويا، انت اللي قلت لي غادي ندخل نصلي. اه، ان شاء الله. تبارك الله عليك خويا، الله يتقبل خويا ولا يقبل منك ان شاء الله. اللهم امين، انت كذلك. تبارك الله عليك. كيتكلموا معك الناس ديال الدعم، صندوق الامانات للتغطيه الصحية خويا. نعم اخويا، مرحبا. تبارك الله عليك. اليوم ان شاء الله كنتصلوا بك وراه عندك معنا استفاده ديال 2000 درهم، 40000 ريال من صندوق الامانات للتغطيه الصحية. نعم اخويا، مرحبا. ايوه. اللهم ترحب بك الجنة خويا. بالنسبة لك اليوم ان شاء الله غادي نفيرسيوها لك. بالنسبة لك خويا، انت à travers les banques اللي كتعامل معاهم؟ البنك الشعبي. البنك الشعبي، اللهم يسخر لك الامور خويا. بالنسبة لك انت يا خويا، انت هو عبد العالي خويا؟ اه، انا هو. تبارك الله عليك، شرف ليا خويا نتكلم معاك، وما نتمنى ان شاء الله ما تكونش اخر مرة. هذا هو. بالنسبة لك خويا، كتاخذ معايا la carte guichet ديال البنك الشعبي ديالك، ورقة وستيلو ان شاء الله. مرحبا. مرحبا خويا. ستيلو ورقة. خديتي la carte guichet حتى هي خويا؟ لا، la carte guichet بعيدة شوية. مرحبا، ما كاين حتى شي مشكل، نعطيك ال code promo ديالك وكتوجه تاخذها معنا. مرحبا، قيد معايا خويا. هو تكلم. 18 20 85 27. 20 85 27. 27. ها انت مرحبا خويا، عندك دايرين لك 18 20 85 27. يا لا خيطها. مرحبا. بالنسبة لك la carte guichet خويا بعيدة عليك، شحال ديال الوقت غادي توصل ليها؟ غير شي 2 دقائق ولا 3 دقائق ما جبدها. مرحبا، خليك معايا على l'appel خويا وكتاخذها لي. لا، انا نقطع شوية احسن من ها انت خويا، لحقاش الا قطعت عليك المكالمة راه كندوز لعائلة اللي موراك خويا. يلا. مرحبا، خليك معايا على l'appel، الله يخليك. واخا. مرحبا. اخويا، مسموح تعطيني السمية ديالك اخويا؟ مرحبا، كيتكلم معك انس رشدي خويا. نعم اسيدي، مرحبا. واخويا، مرحبا. واحد القضية واحدة اخرى كاينه، هذه المكالمة الاولى راه مسجله، وهذه المكالمة الثانية حتى هي راه مسجله، ايوا راك عارف. مرحبا، ما كاين حتى شي مشكل. راك عارف. حنا لاحظنا هنا كيف انه باي وسيلة اللي كيهمه هو انه يحصل على الارقام ديال البطاقة البنكية، هذاك 16 رقم اللي كاينه وثلاثة د الارقام او 4 اللي كاينه في الخلف ديال البطاقة، ويقول لك اعطيني التاريخ ديال البطاقة وقتاش غادا تسالي. الا عطيتي هاد المعطيات كلهم كيمكن ينصب لك على فلوسك. وكاين الناس اللي بالسذاجه انه كيقول ليه الان راني غادي ندوز لك المبلغ المالي اللي كيواعدوا به، اللي كيقول له راه جاك تكميلي من المؤسسة الفلانية ولا البنك ديالك كانت غلطات، يعني كيعملوا واحد المجموعة ديال السبل. كيقول له انا دابا غادي ندوز لك الله يخليك المبلغ المالي ديالك، انت غيجيك واحد الكود في التليفون ديالك، اعطيه ليا. هو هذاك le code كيكون ديال la confirmation ديال ملي كدير شي opération ب la carte bancaire ديالك، la banque ديالك باش تحميك كتصيفط لك un code. انت الا ما دخلتيش هذاك le code، l'opération معناه انك راه ماشي انت اللي كتقوم بها، على اعتبار انه التليفون راه ما معاك شيء ديالك، راه ماشي التليفون اللي ديالك انت اللي واضع في المؤسسة البنكية هو اللي كيشتغل، وبالتالي راه شي عملية ديال النصب. فالبنكه ديالك عامله زعما هذا الاحتياط. ولكن كاين منكم عدد كبير ومررتم في هذا البرنامج اللي طاحوا في هذا الفخ وعطاو حتى le code اللي كيجيهم في التليفون ديالهم للشخص المتصل. ولاحظوا كيف ان هذا الشخص المتصل كيدير كل شيء باش ما تقطعش معاه المكالمة. ملي كيحس براسو راه بدا كيجرك، واخا تقول له انا تنمشي للدار عاد ناخذ la carte bancaire، كيقول لك لا انا نبقى معاك، كيبقى غادي معاك في المكالمة، كيقول لك اودي انا غادي نبقى معاك حتى توصل واعطيني عافاك المعطيات ديال la carte ديالك باش ندوزو لك الفلوس ديالك. وراه اعداد هائلة من الناس مشاو ليهم فلوسهم. تم القاء القبض على واحد المجموعة من هادو، راني مررتها لكم في اطار اخبار النصب والاحتيال. كاين منهم اللي تقبطوا في قرسيف، كاين منهم اللي تقبطوا في مكناس، كاين منهم اللي تقبطوا في الدار البيضاء. ولكن باقا هاد الشبكة ديال النصابه والمحتالين موجودة وباقا كتوسع. ودائما كنقول لكم سلاحهم واحد وواحد، شنو هو؟ عرفتو هو هذاك الطمع ديالكم. ملي كطمع كتعطي للنصاب منين يدوز لك، حيت هو دائما كيبين لك الرباح، كيعيط لك وكيقول لك اودي راه كاين واحد التعويض ديالك غادي يجيك، حنا بغينا نصيفطوه لك، ها انت غتطمع في الفلوس. كتجيكم الان واحد المجموعة ديال les messages في التليفون ديالكم كيقول لك اودي راه كاين واحد البعيثه ديالكم، واحد la colis جاتكم وكيخص. تكمل المعطيات كلها باش توصلكم. يا راه ما كاين لا colis لا مولاي بويه. اما كيقول لك cliquer على هاد le lien باش تكمل المعلومات ديالك باش توصلك الباعثه، او لا كيقول لك اتصل بهذا الرقم. كل واحد شنو كيديروا ليه، كل واحد كيفاش كيتعاملوا معاه. ولكن الا كليكيتي على le lien كتخلق المشاكل لراسك، التليفون ديالك غيولي مخترق. الا انت اتصلتي بهذاك التليفون غيبقاو يجروك يجروك يجروك، تيطيحوك في النصب والاحتيال وينصبوا عليك. فحضيو راسكم. مرة أخرى كنقول لكم الله يخليكم ما تطمعوش. غادي نقدم لكم حالة أخرى ديال واحد السيدة حتى هي كادت تنصب عليها، ولكن كانت فايقة شوية ما داو منها والو. سمعوا كيفاش دار ليها النصاب، كتحكي باللسان ديالها، وغادي يكون عاود للبرنامج تعليق بعد ذلك. كنت غادية خارجه نقضي شي اغراض، فاذا به كتجيني واحد المكالمه. هذيك المكالمة تنجاوب، تيقول لي واش مدام خديجه؟ تنقول ليه يا سيدي. قال لي هذه الوكالة البنكية ديالك. قلت ليه يا سيدي اش حب الخاطر؟ قال لي بانه هذه البطاقة البنكية ديالك تبلوكات. قلت ليه علاش اسيدي وانا هاد البطاقة عاد خديتها ماشي بزاف يلاه اسبوع. قال لي لا راه ما بقاوش اربعة الارقام. قلت ليه كيفاش؟ قال لي على العموم ماشي بوحدك. لا قال لي كاع ما تخلعيش راه ولات على العموم 6 ديال الارقام. وانا نقول ليه وشنو دابا المطلوب مني؟ قال لي واش ما جاك واحد، قلت ليه وانا نقول ليه اش مطلوب مني؟ ويقول لي ما جاكش واحد ال message؟ قلت ليه لا انا التليفون في صاكي ما غاديش نكون غادي وتنقلب في هذا. ملي جات المكالمة انا كنجاوب مازال ما شفت ال message. قال لي راه شدي دابا ستيلو ورقة، راه صيفطنا لك message ودابا شدي ستيلو ورقة وقيدي جوج الارقام، عطيني كتبي الارقام 4 الاولين ديالك، عاد سي اختاري جوج الارقام اخرين تبعيهم الارقام ديالك وعطيهم ليا باش حنا نسوي لك هذا la carte ديالك وباش دوزي ليها البنكه تدي جديدة ديال 6 الارقام. فاذا به سبحان الله والمرضي عمره ما يخاف، اقسم لكم يمينا جاتني في دماغي هكا. قلت ليه انا اسمح لي ما كنتعاملش انا بالتليفون تنهضر به، انا كنتعامل الى جاني شي اشعار في التليفون من الوكالة البنكية او لا تنمشي لعين المكان كنزكي مسائلي. انا مازال ما كملتش ليه العين المكان كيقطع عليا بسرعة. تصوروا باش انا خيط خدمت عقلي نشوف انا هاد الكارت شنو. دخلت للمول واخا ديك الخلعة وديك سميتو، دخلت للمول مشيت خديت 3 ديال الاغراض ولا 2 انا ما عقلتش بالضبط، كنهزهم الثمن حتى الثمن ما شفتوش. انا خصني غير نوصل دغيا عند الصندوق ديال الاداء باش نعرف واش هذه البطاقة البنكية واش كاينه. فعلا كنوصل كنحط دوك الحوايج، تشد السيدة كدوز البطاقة البنكية، فاذا به كنتفاجئ كدوز كترد لي البطاقة، تعطيني الورقة باش تخلصها، تنخذ اغراضي كنمشي la banque، تنجري la banque، كندخل la banque. ملي كندخل عندهم تنعاود لهم الحكاية كي عاودت لكم دابا، هما ما تفاجئوش، انا كنتسنى غير يتفاجئوا هما ما تفاجئوش. قالت لي واش ما عطيتيش 4 الارقام ديالك ديال هذا البطاقة ديالك البنكية؟ قلت لهم لا. قالوا لي الحمد لله ما عطيتيهاش مزيانه الحاجة، لانه شحال الناس قبل منك ومشاو لهم مبالغ كثيرة وما سوق زعما ما سوقوا والو، لانه هادوك اللي تيطلبوا بهاد القضية تيفاجئوا الناس بقضيه جاكم تعويض من التعاضديه من العلاج ديالكم، ردوا لكم فلوس، عطيونا الارقام 4 وغادي نصيفط لكم فلوس ودخل لكم. الناس كاين ناس مساكن اللي ما تيهضموش هادي، وماشي انا كنت غنتز في هاد القضية الصراحة، تيعطوهم فاذا بغيتي تيجيو تلقاو فليساتهم مشاو. حضيو المعطيات الشخصية ديالكم، حضيو الارقام ديال البطائق البنكية ديالكم، ما تعطيوها حتى لشي واحد.